عمر شاب بحال كاع الشباب، عنده الإجازة في الفينانس وخدام في بنكة. عمر عنده مع البرمجة والكودينغ. عمر كل ليلة كيفتح البيسي ديالو وكيبدا كيبريباري الماستر وكيبدا كيطور من راسو في البرمجة والكودينغ. واحد الليلة من شهر 12 عمر غادي يدير أكبر غلطة في حياته، وهي غيدخل للدارك ويب، ماشي باش يشري شي حاجة، وإنما غير الفضول هو اللي دارها. دخل لواحد المنتدى اللي سميتو The Hidden Library، وبان ليه واحد الرابط مكتوب لون أحمر فاقع. بغيتي تعرف شكون كيراقبك دابا؟ عمر ضحك وقال مع راسو هادو غير الخرافات ديال الانترنت. كليكا على الرابط وبان ليه سطر واحد كيتكتب قدام عينيه: أهلا عمر، جيتي معطل ب5 دقائق على الموعد ديالك. عمر تجمد في بلاصتو، سميتو مكتوبة تما: شكون هاد الشخص اللي ملقب راسو The Crow، الغراب. بدا كيتواصل معاه الغراب في الشات، قال له: عجبني التيشيرت الكحل اللي لابس دابا، ولكن القهوه اللي كتشرب بردات، نوض بدلها. عمر حس باللحم تشوك عليه وشعل الضو في البيت ديالو وبدا كيشوف واش شي واحد كيراقب. خرج كيتسارى في الدار كامله وكيشعل في الضواو وكيشوف ياك ما كاين شي واحد. داك النهار بالضبط كان بوحدو في الدار، ما كان معاه حتى شي واحد. الوالدين ديالو وخوتو كانوا مسافرين. عمر بدا كيتاكد واش السراجم والبيبان مسدودين. منين غيكون كيشوفوا هاد خونا؟ طفى البيسي دقه وحده، ولكن الصدمه هي فاش وصلوا ميساج في الواتساب من رقم مجهول. الفوطو ديالو نيت من الظهر وهو كيطفي البيسي. الميساج مكتوب فيه: الا سديتي البيسي غادي نسدو ليك حياتك، عندك 3 ديال المهمات كملهم ونمحي كاع المعلومات اللي عندي عليك، والا غدا تصاورك وفيديوهاتك غيكونوا عند كاع الناس اللي كتعرف. المهمه الاولى كانت غريبه: خرج للزنقه 14 ودي معك واحد الورقه بيضاء وحطها تحت داك البوطو اللي كاين تماكي. عمر خرج كيجري، الزنقه كامله خاويه، الضو كان قليل في الزنقه، والصوت نتاع الخطوات ديالو كان كيتعاود في ودنيه بحال الا شي حد تابعو. حط ديك الورقه وهرب. المهمه الثانيه اللي كان خاصو يدير كانت اخطر. كاين واحد الطوموبيل كحله في راس الدرب محلوله، خاصو يدخل ويهز منها واحد اليوسبي. عمر كان متردد بخصوص هاد المهمه حيت لقى راسو غيولي شفار، ولكن ما عنده ما يدير، خاصو ينفذ المهمه. فداك الشيء اللي كان، دخل الطوموبيل وقلبه كيضرب 180 في الدقيقه. هز اليوسبي وهرب وهو كيشوف في المرايه، خايف يشوف وجه الغراب تما. والمهمه الثالثه والاخيره كان خصو يمشي لواحد الدار مهجوره في واحد الحي معين، تما كاين واحد البيسي وغيركب فيه اليوسبي وغيفتح الملف اللي سميتو ليبريشن. عمر وصل لديك الدار المهجوره ولقاها مخربه كامله وفيها واحد ريحه الغمال والظلام. شعل البيسي وركب ديك اليوسبي وفتح الملف وقلبه كان غيسكت. تفتح بث مباشر لايف ستريم، ولكن الصدمه هي شنو كان في هذا البث. اللايف كان فيه هو فاش كان في الخدمه الاسبوع اللي فات، والميساج الاخير من الغراب بان في الشاشه: شكرا يا عمر، هاد اليوسبي اللي ركبتي دابا ماشي باش تحرر راسك، بل باش تعطينا ادمين اكسس لسيرفرات البنك اللي خدام فيه. انت دابا شاركنا في اكبر عمليه اختراق بنكي في هاد العام. عمر فهم بانه كان ساذج في واحد اللعبه اللي هي كبر منه. الفضول ديالو خلاه يفتح الباب للناس ما كيعرفوش الرحمه. الغراب اختفى والموقع تمسح، ولكن عمر لقى راسو مطلوب للعداله وجريمه ما دارهاش بيديه، ولكن دارها بالفضول ديالو. ودخلت الشرطه في القضيه وحاولوا انهم يعرقلوا الخطه نتاع هاد المخترقين، وهذا الشيء هذا كان بمساعده عمر اللي عطاهم التفاصيل كامله، بالاضافه لانه سخر الخبره نتاعو باش يقدروا يشلوا هاد العمليه هذه. وفعلا تم توقيف هاد العمليه هذه من بعد ما تدخلت المصلحه المركزيه لمكافحه الجرائم الالكترونيه. العبره من هاد القصه هو فاش كتدخل الدارك ويب وتشوف في الظلام، فرح حتى الظلام كيشوف فيك وما كتعرفش شكون كيراقبك من الجهه الاخرى. عزيزي المشاهد، الا وصلتي حتى لهنا خلي معك واحد اللايك وكومونتير باش تدعم المحتوى والفيديو تقترح للناس اخرين. وإلا كنتي مازال ما مشتركش في القناه فاشترك وفعل خاصيه الجرس باش تلقى الفيديوهات القادمه.